بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. حبيباتي غاليتي، إن شاء الله كاملين تكونوا بخير. جبت لكم اليوم الوصفة تاع البتي فور، يعني على طريقتي الخاصة. نبداو على بركة الله بالمقادير. عندنا أولا 250 غرام مارغرين طرية، أنا استعملت هنا مارغرين فلوريال. كذلك 2 حبات تاع بيض. عندنا ملعقة كبيرة تاع الفانيليا، 200 غرام تاع سكر، ما يعادل كأس مملوء تاع 240 مليلتر. كذلك 160 مليلتر تاع زيت، ما يعادل كأس مملوء أيضا تاع 240 مليلتر. 4 غرامات تاع البيكربونات، وكذلك 600 غرام فرينة، ما يعادل 4 كؤوس تاع 220 مليلتر. نبداو في التحضير على بركة الله. الكأس اللي استعملت هو هذا الكأس، يرفد 240 مليلتر، يعني كامل المقادير عبرتهم بهذا الكيل، حتى الفرينة بهذا الكأس أيضا. نبداو في التحضير. وضعنا اولا كامل المقادير في دفعه واحده. نبداو نخلطو على سرعه متوسطه في الاول حتى تمتزج كامل المقادير. من بعد نضاعفو السرعه حتى نضربو حتى نضاعف الخليط ديالنا ضعفين. هنا شوفوا اخواتي المزيج ديالنا كيفاش عاد. هنا كنا ضربناه مده 15 دقيقه متواصله حتى تحصلنا على هذا القوام الكريمي. من بعد دوك نضيفوا له الفرينه. نبداو اخواتي نضيفوا كميه الفرينه اللي عندنا. قلت لكم 4 كيسان من هذا، كؤوس ممسوحه، ما يعادل 600 غرام تاع الفرينه. نبداو ندخلوا فيها بشويه. ندخلوا بشويه نشوفوا. يعني هنا لازم العجينه تاعنا تكون شويه مرخوفه. علاش؟ باش نستعملوها في لابوشادوي. نكملوا نمزجوا جيدا. يعني هذه الفرينه اللي بقات لي نكمل نضيفها كامله. يعني كما قلت لكم 4 كؤوس كامله. يعني هذاك هو كيل التحديد. نكملوا ندخلوا ديك الفرينه. اختي هذه العجينه حتى وين كانت يعني شويه مرخوفه، لكن ما تخافيهاش. علاش؟ من بعد كيما تقعد كيما رايحه تزيد تنشف، وتجي هذاك وتجي حسابها. هنا اختي دائما هذا الملاحظه نقولها، هنا تحاولي تدخلي برك الفرينه وما تعجنيش. هنا هذا هو القوام تاع العجين اللي تحصلنا عليه. شوفوا يعني عجينه مرخوفه شويه. قسمه جزنا في لابوش، وكنجوزو للمرحله المواليه. اخواتي هنا كنت جبت الصينيه ديالي، رشيتها بشويه تاع الفرينه او تحطي لها بابيو كويسون كيما حبيتي. وهنا جبت كميه العجين، وعندي كذلك قمع، ممكن انك تحطيها في لابوش ادوي يعني كيما حبيتي. وهنا راح نحاول نعمل اشكال، الشكل يعني تاع البتي فور البسيط يعني هكذا. وتخلي ماذا بيك تخلي المكان ليسباس بيناتهم. داخل الفرن رايحين يزيدوا يفتحوا يحبطوا. يا اختي الكريمه حتى تكملي كامل الكميه اللي عندك.
حتى الشكل يعني لك حرية الاختيار في الشكل اللي تحبي ديريه. انا اخترت هذا الشكل الطولي، انتي اختي الكريمه ديري كيما حبيتي. هكذا حتى نكملو كامل الكميه اللي عندنا. هي الحلوه ديالنا اخواتي بعد ما كملنا التشكيل ديالها، دوك نديروها في فرن مسخن مسبقا على درجه حراره 160. نطيبوها من الاسفل، من بعد كي نشوفوها تحمرت من الاسفل نشعلوا لها من الفوق باش تتحمر شويه، من بعد نجبدوها. لكن ملاحظه اختي قبل ما تدخليها للفرن لازم كي تشكليها تخليها تبقى يعني تستراح شويه مده 15 دقيقه، يعني راح تعطيك نتيجه افضل وافضل. خواتي الكاطو ديالنا بعد ما وجد، هذا هو الشكل النهائي ديالو. ممكن انك اختي تضيفي له يعني الشوكولا المذابه في الاطراف، انا حبيت نخليه يعني هكذا بتيفور عادي. نتمنى اخواتي الوصفه تاع اليوم تكون نالت استحسانكم ورضاكم، وما بقى لي غير نقول لكم صحه فطوركم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.